Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome my dear student in our new program Knowledge Bank. أهلا بيكم أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي في حلقة جديدة من برنامجكم بنك المعرفة. إن شاء الله النهاردة أنا عاملة لكم بالنسبة للبيولوجي general revisions for a nucleic acid. احنا لسه بنعمل revision بالنسبة لليونت 1، فأنا إن شاء الله النهاردة هنراجع مع بعضينا the nucleic acid. تعالوا نشوف كده مع بعضينا. أنا the first question. Today we have a nucleic acid general revision. The first question here, choose DNA is similar with in the presence of phosphorus, okay, element in their structure. يبقى ال DNA كنيوكليك acid. similar بالنسبة مع مين تاني زيه بالنسبة للفوسفورس؟ هل الفوسفوليبيد ولا الجلايكوجين ولا الكاثين ولا ال A وال C؟ مين بقى اللي هيبقى more accurate؟ يبقى ال DNA ده عايزين نفتكره كده مع بعضينا. ال DNA بيتكون من ايه؟ ده نيوكليك اسيد. تعالوا نفتكرها. A biological macromolecules consists of carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen and phosphorus. اوكي؟ في الخمسة element. طب يا ترى لو جينا اتكلمنا على الفوسفوليبيدز، اوكي الفوسفوليبيد كومبلكس ليبيد فيها كربون وفيها هيدروجين وفيها كربون وفيها هيدروجين وفيها اكسجين وفيها نيتروجين وفيها فوسفورس ككومبلكس ليبيد. طب لو اتكلمنا على الجلايكوجين، لا ده تبع الكربوهيدرات، في كربون وهيدروجين واكسجين بس. طب الكاثين ده عباره عن conjugated بروتين. طب البروتين containing ايه؟ كربون وهيدروجين واكسجين ونيتروجين. طب بالنسبه للكاثين contain phosphorus element، يبقى في كربون وهيدروجين واكسجين ونيتروجين وفوسفورس. يبقى هنا the suitable answer will be A and C. يبقى الكاثين والفوسفوليبيد الاثنين يعتبروا correct answer بالنسبه لمين؟ للسيميلاريتيز ما بين ال DNA بالنسبه للفوسفورس. Second question. Rat difference from rabbit. ليه هما different؟ Because the cells of each one of them contain ايه؟ different in organic molecules اللي هي الكربون والهيدروجين، different in large size organic molecules، different molecules of lipids، ولا different sequence of nucleic acid. عايزين نتكلم في النقطة دي مع بعضينا. طبعا ال suitable answer here ال DNA. ايه بقى ال DNA؟ طبعا احنا عندنا النيوكليك acid عندي منها two types، رايبونيوكليك acid اللي هو ال RNA، ودي اوكسي رايبونيوكليك acid اللي هو مين يا ولادي؟ اللي هو ال DNA. What is the difference between DNA and RNA؟ قال ال DNA عبارة عن nucleic acid that responsible for carrying all genetic traits. هو responsible for transferring genetic traits from parent to offspring. عليه التريتس بتاعتكم. طب التريت دي في صورة ايه؟ sequence of nucleotides. sequence ده بيعمل كود معين، الكود forming protein ده يا ولادي اللي بنسميه الجيناتيك تريتس. يبقى التريتس بتاعتي عبارة عن sequence من النيوكليوتايد found on the DNA. يبقى هنا ليه الرات different from the rabbit؟ ده نتيجة different in the sequence of the DNA. Next question. Which of the following substance contains nitrogen element and enters in structure of RNA؟ أنا عايزة nitrogen element موجود في ال RNA. النيتروجين element بالنسبة لل RNA موجود في ال nitrogenous bases. طيب أنا عندي هنا جايب لي يوراسيل دي nitrogenous base، سايمين nitrogenous base، ورايبوز ده يعتبر بنتوز شجر، ودي اوكسي رايبوز برضو بنتوز شجر. يبقى انا كده مضطريه اختار حاجه من الاثنين، يا ترى اليوراسيل ولا السايمين؟
بما انه بيتكلم على الار ان اي يبقى انا هنا هختار مين؟ اليوراسيل. لو كلمني على الدي ان اي يبقى انا هختار مين؟ الثايمين. يبقى انا حددت من النيتروجين element موجود في نيتروجينوس بيز. طب نيتروجينوس بيز عندي منها 2 يوراسيل وثايمين. طيب قال لي الار ان اي، بما انه قال ار ان اي يبقى انا هنا بختار مين؟ اليوراسيل، لان اليوراسيل نيتروجينوس بيز found in RNA not found in DNA. Next question. Which of the following substance contain nitrogen element that enter in the structure of DNA؟ ده بقى النقطة الثانية. nitrogen element برضو بس هنا found in ايه؟ DNA. نفس الانسر هنا هنختار يا ترى اليوراسيل ولا الثايمين؟ طبعا الثايمين، لانه الثايمين found in DNA not found in RNA. وليه اخترت نيتروجينوس بيزس؟ علشان هنا نيتروجين element. Next question. The chemical formula, the molecular formula of deoxyribose sugar. طبعا يا ولادي عايزين نفتكر ان دي اوكسي رايبوز شوجر ده اللي موجود في الدي ان اي. طب what's meant by دي اوكسي؟ يعني الاكسجين هنا decreased. يعني الطبيعي البنتوز شوجر، يعني لو بصينا للفيرست تشويس عندي سي 5 يبقى الكربون هنا 5 كربون. طيب الاتش هنا كام؟ 10، لان هنا النمبر اوف هيدروجين، لان دي كربوهيدرات، النمبر اوف هيدروجين دبل ذا نمبر اوف كربون، يبقى صح. طب والاكسجين؟ الاكسجين ايكوال ذا نمبر اوف ايه؟ اوف كربون، لان الريشيو بتاعت الكربوهيدرات 1 to 1 بالنسبه للكربون والهيدروجين والاكسجين. يبقى ده يعتبر ريبوز شوجر. طيب ريبوز شوجر ده الطبيعي. طب انا عايزه دي اوكسي، يبقى انا عايزه الاكسجين اقل. طب تعالوا كده نشوف. سي 6 يبقى سي 6 ده مش بنتوز. السي 6 ده ايه؟ ده كده عنده 6 كربون، يبقى الاختيار ده مش هكمل فيه. طب سي 5 يبقى تمام. اتش 10 تمام، اتش 10 دبل. طب او 4 تعالوا نبص بقى لدي، هنا الاكسجين ديكريز، هنا الطبيعي كان الاكسجين 5 لكن هنا الاكسجين هيبقى ايه؟ 4، يبقى دي السيوتبل ايه؟ انسر. يبقى ده الدي اوكسي رايبوز. لو كان عايز الرايبوز كنا اخترنا نمبر A، انما نمبر B ونمبر D دول يعتبروا ايه؟ كربون 6، فبالتالي دول ما يخشوش عندي في الدي ان اي ولا الار ان اي، لان دول كونتين 6 كربون. يبقى انا كده كان الاختيار ما بين الريبوز اوكي والدي اوكسي ريبوز. ما معنى دي اوكسي ريبوز؟ ان الاكسجين هنا ايه؟ decrease 1. Next question. DNA consists of nucleotides. الدي ان ايه البيلدينج يونت بتاعته ايه؟ nucleotides. A group of nucleotides forming DNA. صح كده؟ ال DNA is responsible for transferring the genetic characters from the parents to offspring. كده ال two statements زي ما انتم شايفين. يبقى الأولانية إن ال DNA consists of nucleotides combined together أكيد. دي ال first statement أكيد دي right. ال DNA responsible for transferring the genetic character أو ال genetic traits from parents to offspring، بينقل الصفات الوراثية من ال parent لل offspring. طبعا لأن هو عليه sequence of nucleotide والsequence دوت بيشيل ال genetic traits. يبقى ال first statement is correct and the second is wrong. طبعا الاختيار ده غلط. The two statements are correct and related، يعني متصلين ببعض والاثنين صح. Okay. The two statements are correct and unrelated. The two statement is wrong. طبعا the suitable answer here will be the two statements يعتبر correct و related، بما ان النيوكليوتايد السيكونس من النيوكليوتايد هو اللي عبارة عن التريتس بتاعتي، فبالتالي ال two statements is related. Next question. Which of the following is not a monomers؟ مين مش مونيمرز؟ الجلوكوز اكيد مونيمر لمين؟ للكربوهيدرات. الامينو اسيد اكيد مونيمر لمين؟ للبروتين.
النيوكليوتايد هي المونيمر بتاعة النيوكليك اسيد. طب مين البروتين؟ ده البروتين بوليمر، يبقى دي السيوتبل انسر عندي. Next question. The number of hydrogen atoms in ribose sugar. احنا متفقين ان الريبوز شوجر انا لسه مكلماكم contain 5 كربون. طيب الريبوز عنده 5 كربون، بالنسبه للهيدروجين بقى الهيدروجين بيكون ايه؟ الدبل، بيكون الايه؟ الدبل، لان الريشيو بتاعتي الكربون 1 يبقى الهيدروجين 2 يبقى الاكسجين 1. يبقى دلوقتي لما اقول ان الريبوز نمبر اوف هيدروجين هنا هيكون كام؟ لازم يكون 10، لان الريبوز كونتين 5 كربون يبقى 10 هيدروجين. طب لو سالتكم على الاكسجين، الاكسجين في الحاله دي هيكون كام؟ هيبقى 5، لان عدد الكربون قد عدد الاكسجين. Next question. When a living cell from the tobacco plant، يبقى انا بتكلم على tobacco plant leaf growing in a nutritive media containing the radioactive nitrogen. يبقى دلوقتي ده وسط غذائي معين بيحتوي على نيتروجين radioactive element بنسميه N15. We find that all the following structure contain the radioactive nitrogen except. تعالوا بس نتكلم على السؤال ده عشان افهمه لكم. دلوقتي هو جاب بلانت وحط البلانت ده في نيوتريتيف ميديا، في وسط غذائي معين النبات هيعتمد عليه، بس حط فيه نيتروجين راديو اكتيف. ليه استخدم راديو اكتيف؟ عشان يقدر يتابع باستخدام الانسترومنت معينه فين مكان الراديو اكتيف ده، هيروح فين، هيخش في الاستراكشر اوف ايه. تمام كده؟ يبقى انا لو عايزه مكان هيعمل ابزوربنج للنيتروجين وهيخش في الاستراكشر، وهيخش فين؟ في الاستراكشر. تعالوا نتكلم على النيتروجين. النيتروجين دوت موجود فين؟ قال لي النيتروجين ممكن يبقى موجود في البروتين. النيتروجين بقى موجود في الفوسفوليبيد، صح كده؟ الفوسفوليبيد اللي هي عامله السيل ممبرين، صح كده؟ يبقى السيل ممبرين موجود فيه نيتروجين. كمان موجود في البروتين. البروتين برضو بيكون فيه نيتروجين. النيوكليك اسيد بيحتوي على نيتروجين. طب انا عايزه مكان ما فيهوش، مش هلاقي فيه النيتروجين. تعالوا كده نفتكر، يا ترى السيل وول كان بيلدينج فروم ايه؟ السيل وول يا ولادي بيلدينج فروم كربوهيدرات بولي ساكرايدز. مين يفتكر معايا؟ البولي ساكرايد دي يا ولادي كان اسمها ايه؟ سيلولوز. الكربوهيدرات، هل الكربوهيدرات الاليمنت اللي داخل في الباكرو مولكيولز دي في نيتروجين؟ قال لي لا، الكربوهيدرات كربون وهيدروجين واكسجين، كربون وهيدروجين وايه؟ واكسجين. يبقى في الحاله دي انا هختار المكان اللي هيخش في الاستراكشر بتاعه هو السيلولوز، يعني السيل وول، لان ده مش هيخش فيه الايه؟ النيتروجين. تعالوا نقرا كده التشويس مع بعضينا ونشوف مين السيوتبل انسر. The first point cell membrane. احنا لسه مكلماكم ان السيل ممبرين بيتبني من ايه؟ من الفوسفوليبيد. طب الفوسفوليبيد داخل فيها نيتروجين؟ خلي بالكم انا عايزه اكسبت حاجه مش داخل فيها. يبقى السيل ممبرين ايوه داخل فيها النيتروجين، هلاقي فيها نيتروجين راديو اكتيف. السيل وول اهي، السيل وول ميد اوف ايه؟ سيلولوز، والسيلولوز كربوهيدرات فيها الكربون والهيدروجين والاكسجين، ما فيهاش نيتروجين. اكيد هي دي الاجابه الصحيحه. الالبيومين، الالبيومين ده موجود في السيتوبلازم بتاع السيل، ده بروتين، والبروتين داخل فيه نيتروجين. والدي ان ايه ده نيوكليك اسيد، داخل فيه برضو الايه؟ النيتروجين. يبقى مين السيوتبل انسر هنا؟ السيوتبل انسر سيل وول. وقلنا ليه يا اولادي؟ علشان ان هي ميد اوف سيلولوز، والسيلولوز ده عباره عن كومبلكس شوجر دونت containing nitrogen element. Next question. The appearance of genetic traits occurs according to the arrangement. احنا دلوقتي ظهور الصفات الوراثيه ازاي بقى؟ تعالوا نشوف كده السيكونس بتاعي. نمبر 1 الدي ان ايه formed a protein والبروتين forming ار ان ايه. طبعا الجمله دي مش مظبوطه، تمام كده؟ البروتين ما بيعملش ار ان ايه. طب تعالوا نشوف الثانيه. البروتين forming ار ان ايه.
والار ان اي change to دي ان اي. طبعا ده مستحيل يحصل لان الار ان اي formed from دي ان اي، فده wrong arrangement. طب تعالوا نشوف الثانيه. دي ان اي اوكي forming ار ان اي، تمام، والار ان اي forming protein of course. the last one RNA forming protein والبروتين forming DNA طبعا wrong. the suitable answer here ان DNA يا ولادي forming translocated RNA، والRNA دوت الجيناتيك تريت بتاعتنا بتكون في صورة ايه؟ سيكونس. السيكونس ده بيعمل لي تايب اوف بروتين. يبقى الصفة الوراثية عندي عبارة عن ايه؟ عبارة عن بروتين متشال على الار ان اي بتاعي اللي formed from DNA. Next question. DNA is similar to thyroxine. thyroxine نفتكره كده ده عبارة عن conjugated protein، عبارة عن الامينو اسيد conjugated with a iodine. هل يا ترى ال DNA similar to thyroxine in the presence of phosphorus؟ احنا اتفقنا ان الثايروكسين ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن بروتين، يعني فيه كربون وهيدروجين واكسجين ونيتروجين. الاليمنت اللي هنا كونكتد هو الايودين، بس هنا الايودين مش موجود في الدي ان اي. طب مين هنا الكومن؟ ان ده بروتين، والبروتين ده building from ايه؟ كربون وهيدروجين واكسجين ونيتروجين. يبقى suitable answer here will be نيتروجين. هنا ممكن يحصل ميستيك ان احنا نفتكر الايودين موجود في الثايروكسين صح كاليمنت، لكن الايودين مش موجود في الدي ان اي. يبقى الدي ان اي كنيوكليك اسيد بيتبني من الكربون والهيدروجين والاكسجين والايه والنيتروجين، تمام كده، ما فيهوش ايودين. Next question. The sugar that enters in the structure of RNA. التايب اوف شوجر الموجود في ال RNA molecules consists of 5 oxygen atom. خلي بالكم كاتب oxygen. How far this statement is correct and explain. دلوقتي انا قلت لكم ان ال RNA فيه شوجر. الشوجر ده اسمه ايه؟ بنتوز شوجر. بنتوز شوجر يا ولادي يعني فيه ايه؟ فيه 5 كربون، فيه 5 اكسجين، فيه 10 هيدروجين، تمام. فهنا جايب لي في السؤال بيقول لي ده ار ان ايه عنده 5 اكسجين. احنا متفقين ان عدد الاكسجين قد عدد الكربون، يبقى ده بنتوز شوجر ولا لا؟ يبقى ده بنتوز شوجر. بس هنا الخدعه عمل ايه؟ حط لي النمبر اوف اكسجين. انا لو مش فاهم ان النمبر اوف اكسجين ايكوال ذا نمبر اوف كربون انا هقول ان دي رونج ستيتمنت، لكن دي رايت ستيتمنت. مين اللي بيبقى الدبل؟ الهيدروجين. الهيدروجين هنا بيكون ايه؟ بيكون 10. يبقى بما ان ده ار ان ايه يبقى الار ان ايه عنده 5 كربون 5 اكسجين اند 10 ايه؟ هيدروجين. تعالوا بقى نكتب كده نشوف الانسر. يبقى دي correct statement not wrong. يبقى دي statement is correct. ليه بقى يا ولادي؟ ribose sugar enters the structure of A of RNA، تمام. C6H10 C5H10O5، تمام كده. C5H10O5 يبقى النمبر اوف oxygen equals the number of carbon والهيدروجين بيكون دبل، تمام كده. عشان كده number of oxygen equal number of A of carbon. يبقى دي right statement. Next question. Choose the odd words and then mention what link the rest. تعالوا كده نشوف التشويس. جايب لي فوسفات جروب، جايب لي بنتوز شوجر، الكالاي جروب، جايب لي نيتروجينوس بيز. نيتروجينوس ايه؟ بيز. طبعا الغلطه هنا هتكون ايه يا ولادي؟ الالكيل. الالكيل جروب هنا دي موجوده يا ولادي فين؟ اللي هي الار دي موجوده في البروتين مش موجوده في النيوكليك اسيد. اللي قدامنا ده الستراكشر اوف نيوكليوتايد،
النيوكليوتايد اللي هي بتبني الدي ان اي والار ان اي، دي عباره عن بنتوز شوجر 5 كربون، عندي فوسفات جروب بي او 4، عندي نيتروجينوس بيز. تمام كده، نيتروجينوس بيزز. فبالتالي مين الغريبه؟ الار جروب. تمام كده، يبقى نقول دول كلهم يعتبروا structure of nucleotides, the building unit of DNA and RNA. Next question. What happens if several nucleotides are linked together؟ لو عندي a group of nucleotides linked together by covalent bond، يبقى اللي هيربط النيوكليوتايد مع بعضها covalent bond. طب ايه الكومباوند اللي فورمد؟ قال لي هنا هيبقى اسمه بولي نيوكليوتايدز is formed. بولي نيوكليوتايد، تفتكروا كده معايا كلمة بولي دي باللاتين طبعا many. a group of nucleotide is formed. تمام كده. next question. mention an example for a polymer contain thyroxine. تعالوا كده نفتكر، بوليمر مش مونيمر. تمام كده. البوليمر بالنسبه للنيوكليك اسيد مين؟ الدي ان اي والار ان اي، دول نيوكليك اسيد بوليمر. طيب contains thymine. ثايمين دي عايزين نفتكر دي مين الثايمين دي؟ دي نيتروجينوس بيز. نيتروجينوس بيز موجوده فين؟ قال لي دي نيتروجينوس بيز موجوده في الدي ان اي. يبقى ده يعتبر دي ان اي دي اوكسي رايبو نيوكليك اسيد. دي اوكسي رايبو نيوكليك اسيد. next question. mention the name of monosaccharides. انا عايزه monosaccharides that enters in the structure of each of the following. انا عايزه المونوساكرايدز، المونيمرز، الستارش and nucleic acid DNA. ركزوا كده معايا، الاثنين عندهم مونوساكرايدز، مشتركين في مونوساكرايدز. الاولاني الستارش، المونوساكرايدز بتاعه اسمه ايه؟ انا لسه قايله لكم ده قبل كده، الجلوكوز. انا عندي، عايزين نفتكر دي كده مع بعضينا، قلنا ان الجلوكوز a group of glucose forming starch, a group of glucose forming glycogen, a group of glucose forming cellulose. يبقى المونيمر بتاعه البولي ساكرايدز كلها هتكون الجلوكوز. فهو انا هنا جايب لي الستارش. الستارش ده يعتبر ايه بقى؟ المونيمر او المونوساكرايدز بتاعه الجلوكوز. والجلوكوز ده يعتبر ايه؟ يعتبر من ضمن السمبل شوجر، المونوساكرايدز. طب ايه علاقه ده بقى بالنيوكليك اسيد؟ النيوكليك اسيد احنا اتفقنا بيتبني من نيوكليوتايد. النيوكليوتايد بتتكون من ايه يا ولادي؟ بتتكون من بنتوز شوجر. اهو السكر اهو بنتوز شوجر. يعني ايه بنتوز شوجر؟ يعني سكر containing 5 كربون. تمام. يبقى البنتوز شوجر البيلدينج يونت بتاعته، هذا البنتوز شوجر اللي فيه ايه؟ 5 كربون. يا ترى ايه البيلدينج يونت بتاعته؟ تعالوا نشوفها كده مع بعضينا. دي اوكسي رايبوز شوجر. يبقى هنا الشوجر البنتوز اللي هنا موجود نوعه دي اوكسي. عايزين نفتكر مع بعضينا دي اوكسي يعني ايه؟ يعني الاكسجين اللي فيه بيكون اقل من الرايبوز شوجر. يعني الرايبوز شوجر C5H10O5، الدي اوكسي رايبوز هيكون C5H10O4. يبقى كده تاني، المونوساكرايدز اللي موجود في الستارش هو الجلوكوز. المونوساكرايدز الموجود في النيوكليك اسيد هو الدي اوكسي رايبوز. يبقى لان ده بنتوز شوجر. next question. explain the difference of the type of the bond، نوع البوند between a nucleotides from the type of the bond between amino acid. ركزوا كده معايا، انا عايزه nucleotides مع بعضها connected by bond. What is the name of this bond? And the amino acid connected together by another bond. What is the name of this bond? تعالوا كده نشوف مع بعضينا. بالنسبة للنيوكليوتايد connected by covalent bonds.
تمام كده؟ يبقى nucleic acid contain nucleotide ونيوكليوتايد contain أو connected by covalent bond. What about amino acid? Amino acid contain peptide bonds دي اللي connected amino acid A together. Last question. Mention a difference between RNA and glycogen. شوفوا ربط هنا ايه يا اولادي؟ جلايكوجين ده بوليساكرايدز موجود فين؟ في الانيمال. والار ان ايه ده نيوكليك اسيد. انا دلوقتي عايزه الديفرنس بين الاثنين تمام in the human body. تعالوا كده نمسك الار ان ايه. الار ان ايه زي ما اتكلمنا بيتكون من بنتوز شوجر. البنتوز شوجر ده منه ايه؟ نوعه ايه؟ نوعه ريبوز C5H10O5. طيب بالنسبه للجلايكوجين، الجلايكوجين ده عباره عن برضو complex sugar تمام كده؟ it building from a group of glucose combine A together. This is the last question today. Thank you for your listening. I will meet you again inshallah next week. Goodbye.